Correction d'exercice transformateur. On alimente le primaire d'un transformateur de rapport de transformation ρ par une tension de secteur de valeur efficace U1 égale 220 volts. Donc, هذا le primaire. Mais on alimente معناها tension de secteur تاع شنو tension de secteur تاع الديار. Donc on alimente معناها on branche aux deux bornes U entrée نحطوا tension de secteur اللي هي U1 égale 220 volts. Ok. Après, alors que le secondaire délivre une tension de valeur U2 égale à 17 volts. Donc, le secondaire, 17 volts, hein, تحت tension. Donc, U2, 17, فرق كبير. دخلت 220 كما قلنا في الكور. مشيت لابيسور بطبيعة خاطر يطيح. ما حكينا قلنا ابيسور يطيح إليفاتور يقوي. Donc, هذا مشيت لابيسور. De période t égale 2 10 puissance moins 2 secondes. Donc نفهم اللي هو le courant périodique بالطبيعة معناها عنده فريكونس سينوزويدال le courant هنايا. Donc اوكي دخل هكا التنسيون اللي دخلت هكا دخلت بالضبط كوم سا فوالا. و efficace يقصد U max على racine de 2 هنا يقول لك efficace ها به خرجت طايحة برشا نفس قلنا نفس البريود ما طاحت دونك دخلت قوية خرجت طايحة. أما البريود الفريكونس هي بيدها. هذا الكل تفسير قبل ما نقرأ لي كيستيون. الكيستيون calculer le rapport de transformation مازلنا كي قلناه في الكور اللي قبله. هاو رابور ترانسفورماسيون ايجال حاجه اللي عندنا منها احنا تعلمنا قلنا راهي تطلع U2 sur U1 والا U2 max sur U1 max اللي عندك منها تستعملها والا زاده نومبر دو سبير N2 sur N1 دونك الكل نجمو نستعملوها. هوني باش ناخذوا اللي عندنا منها نهي منهم اللي عندنا منها U2 sur U1 كهو هذيك حاجتي به. دونك تولي 220 سور معموله بالفولت اهي بالفولت الاخرى بالفولت. اوكي نجم نقسمهم فوالا 17 sur 220 باهي قلبها بالطبيعه 77 10 puissance moins 3 معناها inférieur à 1. اش معناها ابي سور قالك اعطيني النمبر دو سبير دو لونغولمون بريمير. قلنا احنا اللي هي تطلع N2 sur N1 دونك النمبر دو سبير نتاع السكوندير على النمبر دو سبير نتاع البريمير اللي هي خرجت N2 sur N1 égale 77 10 puissance moins 3. هنا اللي N2 sur N1 واحدة منهم معروفة N2 sur N1 هاكا قالك secondaire N2 N2 120 معناها 120 sur N1 égale 77 10 puissance moins 3 donc N1 égale 77 10 puissance moins 3 fois 120 voilà تخرج 9 سبير. ماذا بك في التمارين كما هكا لازم تخدم بالميموار نتاع الكالكولاتريس على خاطر نمرو هذا مثلا فما برشا ارقام اخرين بعد الفاس كان تحطوا في الميموار نتاع الكالكولاتريس خير وتخدم بيه من الميموار تجبدو خاطر سينو تجيك شنو تجيك بالفاصل. اور النومبر هذا N1 نجم يكون كان بالعدد انتي. اوكي طلعنا كل شيء وصلنا لهنا كيستيون هذيك قالك توا sachant que la période D est représentée par 4 divisions معناها البريود هذه ديفيزيون مثلا وحده من يونيتي معناها هذه واحده اخرى هذه واحده اخرى تي معناها هكاكا اللي ريبريزونتي في التصويره من غير ما نراو التصويره. قالك فيها 4 ديفيزيون. ديتيرميني لا سنسيبيليتي اوريزونتال. شو نقصد بسنسيبيليتي اوريزونتال؟ ارجع الفيديو تتفكر اللي هي ديفيزيون قداش فيه ديفيزيون برك قداش فيه عملت تي سور 4 كا عطانا هو تي 2 10 puissance moins 2 2 10 puissance moins 2 sur 4 هذيك
تخرج 5 10 puissance moins 3 معناها ديفيزيون بركة فيها 5 10 puissance moins 3 هذيك هي اسمها sensibilité horizontale SH sensibilité horizontale هي 5 10 puissance moins 3 هكا هو هذا كملناه. calculer la fréquence توا الآن هي 1 sur T هكا هاو معناها 1 sur 2 10 puissance moins 2 معناها 1 demi fois 10 puissance 2 0,5 fois 10 puissance 2 50 هرتز من غير حسابات. لازمك عاد ما تعمل لا ديفيرونس ما بين الآن اللي تعني فريكونس والآن اللي تعني سبير خاطر سبير فيها انديسيا 1 يا 2 مي الآن وحدة هذيك تعني لا فريكونس. تو نتعداو للجزء ب شوفوا النقاط اللي تجملهم كي تجاوب صحيح 1 و 0.5 و 1 و 0.5 دونك مطالب باش تجاوب صحيح 100% راك خاطر ما هي الا 0.5 يا تاخذها ما تاخذهاش اللي عملناه الكل على 3. البارتي الثانية l'attention aux bornes du générateur G et alternative sinusoïdale de valeur efficace égale 10,6 volts et de fréquence n égale 50 Hz. Ok. Donc أولا قالك calculer l'amplitude هذه U max باهي مازلنا كي قلنا في الكور اللي U efficace تطلع U max sur racine de 2 هو قالك ال U efficace تخرج 10,6 معناها ال U max égale 10,6 fois racine de 2 تطلع بريسك 14,99 بريسك 15. اوكي رد بالك تنسى ما تحطش فولت باهي بي هذه بي قالك كالكولي لا بيريود ساهل ياسر ان ايجال 50 هرتز تي ايجال 1 sur n ايجال 1 sur 50 ايجال باش مش تخرج بالسكوند على خاطر بدينا بالهرتز 0,02 secondes. Manaire 20 millisecondes. Représenter la courbe observée à l'écran d'un oscilloscope de sensibilité horizontale 5 millisecondes par division et sensibilité verticale 5 volts par division. خدمة ذي خدمة باهية لازمك ترسم الكورب وما وعطاك sensibilité horizontale المربع صغير قداش وفيرتيكال مربع الكبير قداش فوالا باش نرسم قالك مي لا سنسيبيليتي اوريزونتال 5 ملي سكوند بار ديفيزيون ايواش تحط 5 هذه الديفيزيون مربع صغير فيه 5 ملي سكوند وقالك الفيرتيكال 5 فولت بار ديفيزيون معناها نطلع هكا فيها 5 فولت هذيك فوالا. خلينا نذكر الساعة الرسمة مش تطلع هكا وعندها ارتفاع يو ماكس هذاك أعلى ارتفاع اللي هو هذا حاسبينه لازمني نحترم الشال اللي فرضوا عليها التمرين وكيف عندها بريود اللي هي هذه هاوكي موجودة هوني على أساس على كل مربع صغير راهو 5 ملي سكوند. نبداو مالا اليو ماكس قلنا بريسك 15 احنا عنا على كل على الفيرتيكال او وعلى الهوريزونتال طون دونك بريسك 15 معناها هذه هي الاو ماكس توصل غادي ماكسيموم غاديك هاكي قمرت لها بقعت على الاساس لاشيل اللي رسمناه هذا قلنا 5 ملي سكوند على الاكس هوريزونتال احنا عنا تي ايجال موجاتنا 0,02 سكوند ولا معناها 20 ملي سكوند مالا التي باش نرسمها 20 قداش فيها من 5 4 1 2 3 4 اوب هنا توفى البريود دونك الكورون اشنيا عمايلو ما هو الترناتيف هو نرسم الكورون هاي يطلع ماكسيموم للأعلى بلاصة يشق في الوسط بالضبط ويهبط ويرجع منين انطلق هذيك يعاودها
هذا الديفينيسيون تاع بيريوديك، انه يعاود نفس الكومبورتمون، يرجع يطلع لك الاو ماكس ويشق في الوسط بالضبط ويرجع البقعه اللي خرج منها اكسيتيرا. ça veut dire que لازمنا نلتزموا بكل مره بالطول نتاع لا بيريود تي. اوكي فوالا، هذه لا بيريود تي مرتين رسمنا بيريود، والارتفاع او ماكس اللي هو هوني، هذا اللي هو قلنا يطلع 15 بريسك. التمرين هذا جبد على كل شيء. اخر حاجه قالك اون فو فير لو ريدريسمون دوبل التيرنونس. وين هو؟ هنا دوبل التيرنونس. ما ارجع الفيديو نتاع الكور تلقى دوبل التيرنونس معناها il va redresser la partie هذه يخليها في بقعتها ولا بارتي هذه يقلبها لفوق. داك اش معناها دوبل التيرنونس. اوكي بون التمرين قصته فيغور معاه مي سي با غراف، سي با غراف على خاطر حافظينها. وقت اللي نعملو دوبل التيرنونس on a besoin d'un pont de diode. نورمالمون باش يعطيك تصويره ويقول لك كمل ارسم لي ديود الناقصين. احنا كي نرسمو البون دو ديود نحفظوه، هذا البون دو ديود هذا حفظوه بركور، عنده طريقة. هاوي الفيغور التصويرة هذه حفظوها بركور. ديما فما ان كورون التيرناتيف برونشي او بورن دو بون دو ديود، وعندنا البون دو ديود هذاكا، وعندنا الريزيستانس اللي باش نقيسو عليها. دونك لا ريزيستانس سي لا ولا لو ريزيستور هذا. دونك en général on a A et B. سألك هنا قالك اسكو سا باس دو A vers B ولا دو B vers A، باش تقولو الكورون كيلكو سوا حالته باش يتعدى ديما دو A vers B ديما. هذيك هي السر في البون دو ديود، يدخل كيما يحب منا ولا منا، اما المهم كيف يجي باش يتعدى من الريزيستور هذا، راه الاتجاه هذا باش يمشي ثبت في الاتجاه اللي يتعدى فيه الكورون هكا. Donc, il est forcé à passer par ce sens-là. Déterminer les diodes manquantes du montage. قلنا يعطيك ديود وتكمل ترسمهم على الأساس هذا. هذه مقبلة الغادي وهذه مقبلة هكا وهذه هكا وهذه هكا. Après, quelle est la forme de la courbe observée؟ هو وقت عملوا redressement double alternance. أرجع للفيديو اللي فسرناها. double alternance معناها هكا، هذه elle est conservée، هذه elle est renversée، هذه positive elle est conservée، هذه elle est renversée الفوق، هذه elle est conservée etc etc. الوطنيين ما عادش تشوفهم. هذا شنو معناها لا كورب فينال. هذا كملناه. بون سي لان دي شابيتر لو بلو فاسيل مالغري اللي يظهر فيه برشا كتيبه.